الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم قناة احتراف الخياطة مع اسماعيل. اليوم ان شاء الله غادي نشرح لكم الدرس كيفاش نفصلوا المونش دو باز ادولت، يعني فصله ديال الكم. الطريقه باش غادي نفصلوا هذا الكم، كنحتاجوا لونغور ديال المونش، الطول ديال الكم، كنحتاجوا البروفوندور ديال لي مونشور، هو عمق ديال التركيز، وكنحتاجوا لونغور ديال لي مونشور دو، طول التركيز الخلف، وكنحتاج لونغور دي مونشور دوفو، طول التركيز الامام. اذا هادو هما القياسات الاساسيه باش يمكن لي نفصل الكم ديالي. منين ناخذ هاد العبارات هادو اش غادي ندير بهم؟ اول حاجه يخصني يكون عندي واجد الكورساج دو باز ديال لو دوفون والكورساج دو باز ديال لو دون. اذا خصني بجوج بهم يكونوا واجدين وملصقاهم من الجنب، يعني من الجنب ديال الخلف من الجنب ديال الامام، ملصقاهم من الجهه ديال الباط. باش غادي نحتاج واحد البروفوندور ديال لي مونشور اللي غادي نشرح لكم من بعد. انا نشرح لكم دابا الطريقه كيفاش غادي نستعملوا هذا الكورساج ديال الدوفون والكورساج ديال لودو. غنجي انايا اول حاجه قلت لك عندك لونغور ديال المونش دو مونش عندي 60، عندي 60. غادي نجي غادي نحطها بشكل راسي، يعني من الراس لتحت، من الراس يعني من الفوق لتحت. غنحط واحد الخط، هذا الخط غادي نسميه مثلا ا سي. اذا هنايا هاد ا سي تساوي طول ديال الكم. ملي نحط هاد ا سي غادي نجي نخدم راس الكم، لا تيت دو مونش، غنخدم لا تيت دو مونش. الطريقه باش كنخدمو كناخذ البروفوندور ديال لي مونشور، بروفوندور ديال لي مونشور، وغادي نقص منها 1/5 البروفوندور ديال لي مونشور عاوتاني، والناتج اللي عطاني هو اللي غادي يعطيني الراس ديال الكم، اللي غادي يعطيني اي تما راس ديال الكم. اذا انا كيفاش ندير نقلب على البروفوندور ديال لي مونشور؟ كنشد انايا قلنا الكورساج ديال الامام مع الكورساج ديال الخلف، كنلاصقوهم، وكنجي من الجهه ديال الكتف كما كتشوفي من هنا لهنايا، وكنصل بواحد النقيطه، واحد النقيطات متقطعين. ديك الخط اللي غادي نحصل عليه النص ديالو، من النص ديالو حتى الباط غادي نحسب المسافه اللي عندي. مثلا انا هنايا غادي نحسب من هاد لا مواتي د هاد الخط هذا حتى النقطه د الباط، غنحسب اللي لقيتو هو هذاك تيتسمى البروفوندور ديال لي مونشور. مثلا انا في المثال عاطيك عندي 19، هاد 19 هادي كنشد انا 19 وكندير 19 على 5، يعني 19 ونقص منها 19 على 5 تقدر تساوي ليا الا ما هذاك 15.2. اذا انا هاد 15.2 هي اللي كتساوي ليا راس الكم. اذا كناخذ البروفوندور ناقص البروفوندور على 5، او الا بغيت كنشد 19 ونضربها في 0.8. بحال هاد العمليه بحال هاد العمليه، هادو بجوج بهم متساويين، يعني خدمت بهادي او خدمت بهادي بحال. غادي نجي غادي نحسب من هنا لهنا 15، وغادي تعطيني نحط واحد النقيطه اللي سميتها بي. من هاد النقطه بي غادي ندير واحد الخط عمودي على الخط ديال طول الكم. اذا يكون عندنا واحد التعامد هنا وهنايا. اذا ندير واحد الخط عمودي ما بين سي والمستقيم بي. علاش درتو؟ باش نحتاج المسافه اللي غادي ندير فيها التركيز الامام والتركيز ديال الخلف. اذا باش نلقى انا التركيز ديال الخلف او التركيز الامام، عندي المرحله اللي موراها غادي ناخذ طول ديال التركيز ديال الخلف، غادي ناخذ طول ديال التركيز ديال الخلف ونضربه في 3 على ونقسموه على 4. عاوتاني ناخذ طول التركيز ديال الامام ونضربه في 3 ونقسموه على 4. اذا باش غادي ناخذ انا الطول ديال التركيز الامام او طول التركيز ديال الخلف، كنشد السنتيم ديالي وكنشد من هنايا وكنحاول نحسب. غير انا ما نحسبش بالسنتيم هكا يكون نازل، من الافضل كنوقفوا على ديك الخط ديالي وكنعبر هنايا الخلف، هنايا الامام وهذه الخلف بهذه الطريقه، وكنحسب يعني كندوز انا السنتيم على ديك التركيز ديال الخلف او التركيز ديال الامام. اذا ديك المسافه اللي كتعطيني من هنا لهنايا كتسمى طول تركيز ديال الخلف، لونغور دي مونشور ديال هنايا لو دوفو يعني الامام، وهنايا غادي تعطيني طول تركيز ديال لو دو. اذا انا ملي كنلقاهم
غادي نشدهم وغادي نضربهم في 3 ونقسمهم على 4. ناخذ لونغور ديال لي مونشور ديال لو دوفو ونضربها في 3 ونقسمها على 4، ولونغور ديال لي مونشور ديال لو دو ونضربها في 3 ونقسمها على 4. مثلا انا هنايا عندي لونغور ديال لي مونشور لو دو 21، طول تركيز الخلف 21، غنضربو في 3 ونقسمو على 4 ونحطو. وهو كيكون عندي الخلف اكثر من الامام، الخلف كيكون اكثر من الامام. اذا ندير هنا بي او وهنا بي دي، وغادي نلصق هاد الخطوط، هاد النقط على شكل مثلث هكا. فاش نحصل على هاد المثلث نشد هاد القطعه هادي نقسمها على 4 ونشد هاد القطعه هادي ونقسمها على 4. ها 1 2 3 4 1 2 3 4. بالنسبه لهنايا كنطلع بجوج سنتيم، هنا كنطلع بجوج سنتيم. هذه قلنا اللي صغيره كتعطيني الامام، وهذه اللي كبيره كتعطينا الخلف. هذا الامام. هنا كنطلع بجوج سنتيم، هنا بجوج سنتيم. في الامام كنطلع هنا بسنتيم، هنا سنتيم ونص في الخلف. هنا في النقطه الرابعه كنهبط بسنتيم، وهنا النقطه الرابعه كتكون عندي الزيرو، ما كنهبط ما كنطلع. واللاصق هاد النقيطات من هنا في الراس ديال الكم كنخلي سنتيم من هنا وسنتيم من هنا عادي، يعني دغوا ما تنقيسوش باش من نفصل الكم يجيني دائري ما يجينيش هكا بوانتي. وكنحاول لاصق بالبيروكي بحال هكا. ها النقطه 2 سنتيم، هاد سنتيم، وهنا كنحاول نهود، وهذه كنلصقها بحال هكا يعني كنخدم. وهنايا كنحاول عاوتاني نمشي هكا داكشي اللي عندي كنحصل على هكا. هنايا في الراس ما غاديش يجيني واضح بزاف، قدر ما غادي يعطيني في الواقع مزيان. المهم انا تقريب صوبتكم التقريب، ولكن الدرس هو هذاك. غتبقى لي المرحله النهائيه اللي هي البواني. كنشوف انا شحال عندي في البواني، يعني لو تور دو بواني، دوره المعصم. واللي عندي النص كنحطو من هنا والنص كنحطو من هنايا. كانت عندي 30 كندير 15 من هنا 15 من هنا. كانت عندي الدوره 24 12 من هنا 12 من هنا. المهم كيبقى لك داكشي على حسب الاختيار ديالك. ولصق هاد النقطه مع هاد النقطه، ولصق هاد النقطه مع هاد النقطه، ونكون حصلت على لو مونش دو باز ديالي اللي هو هذا. اذا الطريقه انا شرحتها لكم مفصله، ونتمنى من الله انكم تستافدوا من هذا الدرس اللي حطيت لكم اليوم. ولا بغيتو توصلكم الجديد ديالي بركوا على ابوني وعلى زر الجرس. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.